القصة اللي هي قصة البعير وابو شنب. البعير وابو شنب يقول كنت حنا في الصيف، في صيف واشرب الشيشة برا عند العزبة حقتها البل. يقول لي فيها بعير هامل معاه قبني عقوبة يشرب الحيضان حق البل والشب كسر علي والدنيا كلها. يقول قلت وجيت طردته وعود علي مرة ثانية. يقول قلت خلني أوريك فيها اللالة. يقول وعاد دائم اليمن الشرب من حيضاني واكل من اكياس حق الشعير فقعها وذا جاب حيدم راح ثم تضاجل تذياه برك ثم تضاجل خصيانك برد دقج. يقول قلت اوريك فيها. يقول النار حقت الشيشه حقتي، النار حقت الشيشه، ويقول لي النار حقت الشيشه مشبوبه عندي لونها منه برك وتضاجل. راح قلت اوريك ابى احط الملقاط فالجمر لان يروح يسطري ثم بخت له وبوزي الملقاط بالخصيانه لان يفتق قلبه ما عاد يطب المراح نايم. يقول شوف النيه الرديه كيف انكبتني. يقول انا احط الملقاط لان راح حمر. يقول وانا اخذت له وما بعيد. يقول انا اخذت له وعاد خفيف جسمه. يقول انا اخذت له الرجال خفيف جسمه ما بالبعيد. يقول انا اخذت له لان جيت عند حيد اذنبه وقربت راسي من ذنبه ابى تصايده. يقول انا وزي الملقاط يوم وزيت الملقاط بيخصي عليه. يقول ولا القيامه هم قامت علي بسني البس اللي مليسن وجهي تليس انا قريب ذنبه اللي ما اشوف مليسن وجهي. يقول لي ما اسمع هبيده وضراسه مع المراح. يقول واقوم اتهجس واغسل. يقول اغسل لا عن ثواي اقول مليسن وجهي كله اللي ما بغره لا عاد الطرقات. يقول قلت عاد يهرجني. قلت ولا عاد رجع عليك؟ قال والله ما عاد رجع. قلت اشهد بالله ان اللي ختمها